كلوب بودكاست. دونك اول ضيف نتاعنا اليوم وضيف برينسيبال هو ان فيت كالكان اللي سمعتوه قبل على ساوند كلاود تاع تي اش دي وفي نوتر ايميسيون سي با في دي جي كلوب ان فيت جي في الكومبيتيسيون ذا بيتش بلا ما يضيف الحلقه الثانيه كان مانيش غلط تاع ذا بيتش اي مالوغوزمون ما تعداش للفينال اي بورتون سي ان اكسيلون بروفيل اي بورتون البروجي نتاعو من احسن البروجيات اللي تعداو وهنا باش نحكي من بعد على حاجه صغيره صارت وبيدو عزام يعرفهاش علاش ان فيت ما تعداش الفينال ولكن برغم ذلك نجح نجم نقولوا نجح ان توكا في اول درجات النجاح نتاعو بيسكو مازال كيعمل ان بون لوفي دو فون دانييرمون معايا اليوم عزام سويلمية. اهلا وسهلا بيك. وبك اكثر وليد عايشك يعطيك الصحه. ان توكا عزام سويلمية هو سي لو سي او دون ستارت اب كي سابيل سويفر اللي عندها تو تقريبا 3 سنين موجوده. كنت سي او. انت شنو تو سي ام او. سي ام او به ساعه اللي ما يعرفوش سويفر بوان اي او سي كوا. باهي هو سويفر لوجيسيال ديستيني للشركات الصغار بالكل اللي اليوم يستعملوا في الوورد والاكسل باش يخدموا فاتوراتهم ويتبعوا حساباتهم. موجود اونلايني في اقل من 5 دقائق تنجم تعمل كونت وتبدا تفكتر به. عندك 14 يوم بلاش. يعاون أصحاب الشركات هذوما في أنهم يحلوا أكبر مشاكل تواجههم واللي في الأغلب تكون هي سبب متاع إفلاس الشركات هذه ولا سبب اللي يخليهم يسكروا في أنهم ينظموا حساباتهم، ينظموا فاتوراتهم، ينظموا المخازن متاعهم، ينظموا المصاريف والمداخيل سورتو ك 5000 و10000 ومازوت وضوء وكرا وكسيتيرا. لكن المصاريف الصغيرة اللي صعيب باش تحققها الواحد والأهم من هذا الكل يعرف روحه رابح وإلا خاسر، قاعد يصرف من رأس المال ولا يصرف من الربح. والحاجات هذه الأكثر الشركات وسورتو احنا توانسة في المرحلة الأولى من البزنس ما نعطيوهاش قيمة. نقولوا أتو كي تكبر الشركة تولي فم برشا فلوس يا تو نحل شركة جديدة وإلا تو ننظم حساباتي وقتها. تبقى لا، إذا كان ما نجمتش تنظم حساباتك من نهار الأول راهو صعيب ياسر غدوة كي تكبر تنجم تعاود تنظمها وإلا راهي باش تكلفك برشا فلوس. وانتي تو دانييرمون فيت سويفر مازال كي عملت لوفي دو فون اي ربحت مش ربحت ان فيت قداش لوفي دو فون تاعك اللي عملتها؟ مونطون نحكيو في الزون نتاع 500 مليون. 500 مليون من عند شكون بالضبط؟ من عند جروب دغري. جروب دغري. سيتي فاسيل سيتي ديفيسيل؟ والله شوف لوبيراسيون الكل ما خدتش 20 يوم بالرسمي من اول نهار قابلته للنهار اللي صححنا كونتراتويت ما خدتش 20 يوم. اما اللي قبل هذاك هو اللي ماهوش سهل. كيفاش؟ خاطر نوفي دو فون راهو ريزولتا ماهوش حاجه تخدمها تبدا تخدم كان عليها هي معناها نوفي دو فون في حد نفسه ماهوش حاجه اللي باش تشد وقت واشهر ومشي وجاي وبريزون. راهو الانفستيسور من نهار الاول ماهوش عاجبه خدمتك راهو ماهيش عجبته. مش باش يقعد يحاول وتقنع المرة الأولى والثانية عجبته خدمتك موش باش يبطى باش يكونوا معك فيه. تبقى الوقت اللي شد صحيح هو اللي قبل ما نبداو نوريو راحنا للانفستيسور هذوم. وانا قداش من مرة جاتني فرصة باش نقابل ديزانفستيسور ونوريهم البروجي متاعي وكنت نقول لهم اللي انا راني مازلت مانيش حاضر باش نقابل الانفستيسور. خاطر الحكايه كيفاش استيمي اللي انت حاضر ولا ماكش حاضر؟ كيفاش باهي انت اليوم باش تعطيني فلوس انا وين باش نحطهم؟ اسكو نجيب لا حتى نجيو هذاك الحديث. انت اليوم باش تعطيني 100 مليون انا نجم نعطيك كميات بلاصه باش نصرف فيهم ال 100 مليون. ما اذا كان ما عنديش خطه واضحه نوريها له انه خاطر واحد يحط معك فلوس الأوبجيكتيف نتاعو مش باش يقول راني حطيت معاه فلوس، راني نحب نصور معك فلوس. دونك انا يلزمني نوريه كيفاش كي باش يحط ل 100 مليون راهو باش يصور 200 و300. دونك اذا كان انا مازال ماهيش واضحه بالنسبه لي في الستارت اب نجم تكون مشكله في البيزنس موديل، ينجم يكون مشكله في السيبل نتاعي، ينجم يكون مشكله في البرودوي، ينجم يكون مشكله في الماركت، ينجم يكون مشكله نهار اللي نلقى الحل ونلقى 1 + 1 = 2. دونك 100 مليون زائد ستارت اب اكس = شركه ناجحه تبدا عندي المعادله ذيك واضحه. وقتها نقابل لي زانفستيسور ووقتها نجم نوريهم شنو اليدي نتاعي ووقتها زاد انا نتشرط عليهم. من العام سنه شو ايتي بري والا جات صدفه والانفستيسور وكان واثق فيك وفي النجاح نتاعك وهو ما قال فماش حاجه تجي صدفه. ما جات في وقت صعيب البلاد بيدها تمر في ظروف صعيبه
واحنا اللي ستارت ابور عندنا برشا ما سمعناش اخبار باهي. تنجم تقول من جام في ملي دخل جام في ابار ستارت اب اكت ما سمعنا حتى خبر اخر، وحتى ذاك التولة تم. تبقى كي خدمنا على كي قررنا انه نبداو نعرضوا البزنس نتاعنا للانفستيسور، وقتها كانت عندنا خطه واضحه كل فرانك وين باش يمشي بالضبط، وشنو باش يجيبوا وقداش باش يجيبوا. كان على باز انت سوسيتي رابحه معناها كستارت اب رابحه تدخل في الفلوس على باز الدخل في الفلوس قد الشارج نتاعها ماشي. خاطر اليوم راهو اذا كان نحكيو على ستارت اب تدخل في 10 ولا 50 مليون ولا 100 مليون معناها ماش حاجه غريبه، معناها ماش حاجه انورم. مي اليوم كي نحكيو على ستارت اب السنه عملت 4 ملايين، عام جاي عملت 40 مليون، عام اللي بعده في البلانينغ نتاعهم باش يعملوا 400 مليون. لهنا لهنا نحكيو على ستارت اب العباد تنجم تنفستي فيه. مي مش مجرد انه انا نصور في 50 ولا 30 مليون في العام نتسمى رابحه. لا مانيش رابحه، خاطر تنجم عام الجاي ما عادش نصورهم ولا تصير مشكله، البزنس موديل نتاعي ما نجمش يكمل، ولا الكليونات نتاعي ينجموا يتبدلوا، ولا تصير اي حاجه. واضح وليدة؟ فهمك. وتو انت يسمع فينا يقول سلكها دبر فلوس من عند الدغري، من عند الدغري. هاي دونك شنو باش تعمل بهم؟ والله يجي نقول لك ساعة أنا أول ديسيزيون خذيتها أنه نحط عرف لي أنا. دونك خرجت من الديريكسيون جينيرال نتاع الشركة، وليت مسوق في الشركة، مدير تسويق، ما نحبش نصغرها برشا. واخترت هشام أنه يكون عارفي، إنسان عنده أكثر من 20 عام خبرة في إدارة الشركات، يعرف إيش قاعد يعمل، إنسان ينجم يتحمل المسؤولية الكبيرة هذه. خاطر اليوم مونطون كيما هذا إذا كان باش تحطه في يدين أو قداش مونطون بلوز أو موان؟ نحكيو على أكثر من 500,000 دينار. خفت كي جاوك أكثر من 500,000 دينار. والله ليه؟ خاطر قد يقول قايل معناها فاش نقولوا فيها عند الناس الكل مستحسن تكون انت العارف، وانت عملت لو شوا انفيرس نتاع ما عادش عيني يكون العارف. مش ما عادش عيني، ماهوش شوا هو راه ابون ماهوش شوا، هو هي مسؤوليه. شوف هي مسؤوليه، وانا لهنا ما عمري ملي خلق سويفر عمري خممت في روحي قبل، ديما خمم في الشركه قبل ما نخمم في روحي. دونك كيما الواحد كي باش ياخذ امراه سامحني، كي واحد يخمم باش يجيب صغار يلزم يختار لهم مرأة باهية، صحيح ولا؟ دونك سويفر باش تنجم تنجح وتنجم تكبر يلزم يكون فيها إدارة قوية، عباد تعرف ايش قاعدة تعمل. ما نفوتكش بالحديث وانت وليد تعرف اللي انا معناها قريت حد الباك ومن بعد حبست الظروف صعيبة ياسر ما نجمش نكمل. دونك وما نتكلمش بالفرنسي، والانجلي نتاعي تعب شوية، ومانيش كعبد ايديال معناها عندي الامكانيات ديجا الانفستيسور نهار اللي مشيت نحكي معاه معناها قلت له معناها حكيت معها عروبي الرونديفو الاولاني معاه، ما نحكيوش من بعد كي عارف جاء عمل البيزنس موديل وكل شيء وصار حكيت معاه عروبي. قلت له 1 + 1 = 2 ووريني البيتش نتاعي. قلت له شوف هاو البيتش نتاعي، السيت هذا هكا، هاو قداش عندي من كليون، هاو الليتا نتاع كليوناتي الكل وقداش عامل مدخول في الفترة اللي فاتت، وهو الشارج فيكس متاعي، وهو وين نحب نمشي. قال لي وين تحب تمشي جوستومون؟ قلت له راني حكيت مع برشا عباد وين نحب نمشي، اما فما برشا قالوا لي تحلم. ما نعرفش انت شنو باش تقول لي. شنو جاوبك؟ قلت له قال لي وين تحب تمشي؟ قلت له انا نحب سويفر يولي ثقافة عامة في اي دار وفي اي بلاد وفي اي بلاصة في تونس. مجرد انه يخمم باش يحل شركة ولا ستارت اب اوتوماتيكمون يحل سويفر معاه. كيما اليوم انت كي باش تكتب تكست اول حاجه تمشي ايش تعمل؟ تحل الوورد. كي باش تحل تابلو نتاع حسابات تحل الاكسل، بالرغم لانه فما 100,000 لوجيسيال كيما الاكسل وكيما الوورد. مي هما هذوك من العباد اللي ولاو كالثقافه العامه. انا نحب سويفر تلمو عاوني انا في الشركات الاولانيين اللي حليتهم، تلمو عاون برشا كليونات عندي اليوم انهم يخرجوا مكل الهمجيه ومكل الضياع الى انه الشركه نتاعو منظمه كيف شركه كبيره. دونك علاش انا حريص من ناحيه معناها
معرفش من ناحيه نحسه كي تشالنج هكا انه نحب نوصل سويفر لكل شخص قرر انه يحل مشروع صغير وما عندوش الامكانيات باش يشري اللوجيسيال الغالي. ان توكا نحن اون فا ماركي اون بتيت بوز وبعدها باش نرجعوا باش نحكيوا اكثر عليك وعلى التشالنج اي سورتو انت قلت كلمه تحفنا برشا باش خيرك باش تخرجها توا ولا باش تحكي عليها لو فات انك انت عندك ان نيفو باك. ان توكا مارك اون بتيت بوز اون فيا تو سويت.